السلام عليكم أصدقائي الطلبة. إذا اليوم غادي نبداو واحد الشابتر ديال الميكانيك دو بوان اللي هي مهمة، اللي هي ترافاي بويسونس اي انرجي. أول حاجة قبل ما نبداو هاد الشابتر هادي، فقط شنو هما لي زوتي ماتيماتيك اللي غادي نحتاجهم في هاد الشابتر. غادي نحتاجو البرودوي سكالير، دونك ديروا له واحد الريفيزيون. غادي نحتاجو كذلك الديفيرونسيال وحتى لانتيغرال، صافي لانتيغراسيون ديفيرونسياسيون. دونك هادو غادي نحتاجهم في هاد الشابتر. اذا في هذا الشابتر ان شاء الله غنتعرفوا شنو هي البويسونس، وغنتعرفوا على الترافاي حتى هو لا نوسيون ديالو، وغنتعرفوا لينيرجي سينيتيك، لينيرجي بوتونسيال، ولينيرجي ميكانيك، وبعض لي تيوريم اللي غادي نحتاجوهم. اذا غادي نبداو اول حاجه بلا بويسونس اللي هي القدره، قدره واحد القوه، لا بويسونس دون فورس. واخا ولهذا ركزوا معايا مزيان، لان لي نوسيون راهم مهمين بزاف بزاف في الفيزيك، لانه خصك تضبط لي نوسيون وتفهم شنو المعنى ديال كل حاجه، وهذا هو المهم بالنسبه لي. اذا غادي ناخذ ان ريفيرونسيال كيلكونك. فوالا هذا اللي غادي نرسمو، سي لو روبير ليي بلو ريفيرونسيال ديالي او اكس واي زد. هنا مثلا ناخذ واحد 3 ديال لي فيكتور اي جي كا، ولا سميه اللي بغيت، ولا نسميوها مثلا او اكس او y. ce sont des vecteurs unitaires. بطبيعه الحال حنا دائما ملي كندرسوا لو موفمون دان بوين ماتيريال، لان انتم في هذا الموضوع شنو عندكم ميكانيك دو بوين ماتيريال، كنهتموا بليتود ديال لي بوين ماتيريال، صافي. اذا ملي غتكون عندي ان بوين ماتيريال اون موفمون بارابور ا ان ريفيرونسيال، لان حنايا شنو قلنا الريفيرونسيال راه مهم. ما يمكنلكش تدرس الحركه ديال واحد لو بوين ماتيريال وانت ما عندكش الريفيرونسيال. خص ولا بد الريفيرونسيال. مثلا نقدروا نقولوا لا تيغ هو واحد الريفيرونسيال. مثلا نقدر ندير ليتود ديال واحد البوين ماتيريال، مثلا بارابور مثلا لا مونطاني، الجبل. نقدر نعتبر الجبل هو هو الريفيرونسيال ديالي. غير انه الا كان الريفيرونسيال مثلا هو لا مونطاني، شنو كندير؟ لوبسيرفاتور اللي كيدير التجربه، الملاحظ خصو يكون فيكس في لو ريفيرونسيال. انا كان هادو الاساسيات اللي مهمين. لو ريفيرونسيال مثلا نقولوا هو هذا واقف على راس الجبل، يعني خصو ولا بد يكون فيكس مزيان. شنو كنديروا حنا بطبيعه الحال؟ بغينا ندرسوا مثلا الحركه ديال واحد الجسم ولا بوان ماتيريال، مثلا واحد الجسم نقولوا كيطير، شي حاجه كطير مشات. اذا ملي غندرس انا الحركه ديال داك الجسم بارابور لا مونطان اللي هو الريفيرونسيال، فبطبيعه الحال هاد الريفيرونسيال شنو كنديروا؟ كناخذوا واحد الغوبير ديسباس. كتاخذ واحد البوان من الجبل، ان بوان فيكس، مثلا هذه البوان ناخذوها، وهذا نسميه y، هذا نسميه x، وهذا نسميه z، صافي. دونك كناخذ ان بوان فيكس ديال لا مونطاني، وكناخذ 3 ديال لي زاكس. علاش؟ هذا كيتسمى ان غوبير ديسباس. وطبيعه الحال لوبسيرفاتور خصو واحد لوغلوج، يعني خصو ان غوبير دو طون. دونك خصو ان غوبير ديسباس، وخصو واحد الغوبير ديال لو طون، يعني خصو واحد لوغلوج. دونك اللي مهم هذا الريفيرونسيال، عوض ما نسميوه هذا الريفيرونسيال نسميوه لا مونطاج، فكنوطيوه هكا في لا فيزيك، كنوطيوه ار او اكس واي زد تي. يعني هذا الريفيرونسيال ديالي او اكس واي زد، يعني كنقصد بها الروبير ديسباس. لحقاش لا مونطاج اللي هو الريفيرونسيال، ملي درسنا الحركه ديال داك الجسم بالنسبه لا مونطاج، فلوبسيرفاتور شنو خصو ان روبير ديسباس باش يحدد الموقع ديال داك الريفيرونسيال، وخصو ان روبير دو طون. دونك او اكس واي زد كيمثل يعني الروبير ديسباس، و تي كيمثل بحال الروبير ديال لو طون. دونك عوض ما نسميو الريفيرونسيال نسميوه لا مونطاج، فكنسميوه في فيزيك ار او اكس واي زد تي. فوالا دونك الريفيرونسيال ديالي. مثلا نقولوا انا هذا اللي رسمت، هذا الروبير هذا اللي رسمت هو الروبير اللي مرتبط بلا مونطاج. لحقاش الروبير اللي كيتسمى هذا ان روبير ديسباس، كيتسمى ان روبير لي مرتبط باش بلو ريفيرونسيال. يعني مناش كيتكون من واحد لو بوين او اللي هي فيكس في لو ريفيرونسيال، واحد 3 ديال لي زاكس، صافي. فوالا سي سا لو روبير ليي بالريفيرونسيال ديالي. مزيان. اذا عندي واحد البوان ماتيريال او موفمون بارابور واحد الريفيرونسيال. داك البوان ماتيريال كدير واحد لو موفمون، المهم ما عندناش مشكل. غادي نقولوا باللي هاد البوان ماتيريال فهي
يعني خاضعه يعني هذا لو بوين يعني سومي لواحد لا فورس، مثلا خاضعه لواحد لا فورس. مثلا نقولوا في واحد لانستون تي، لو بوين ماتيريال وصلت مثلا انطلقت من هنا وبقات ماشيه وصلت لهذا لو بوين ام، وبطبيعه الحال خاضعه لواحد لا فورس اف. غادي ندير انا هكا اف. الان بغينا نعرفوا شنو هو لا ديفينيسيون ديال لا فورس اف. شوف معايا مزيان، غنعطيك لا ديفينيسيون، من خلال لا ديفينيسيون غادي نخرجوا بعض يعني الملاحظات لي غومارك اللي هما مهمين. الوغ هذا هو لا ديفينيسيون ديال لا بويسونس. لا بويسونس دو لا فورس اف، لحقاش اف هي لا فورس اكستيريور ابليكي على لو بوين ماتيريال ديالي. صافي مزيان، كنكتب بحال هكا لا بويسونس دو لا فورس اف، ولا كنديروا لا بحال هكا بي على انستون تي. نورمالمون كنستخدموا هذه النوطاسيون، انا من بعد نقول لك علاش درت هكا وعلاش درت هكا. شنو كتساوي لا بويسونس؟ كتساوي اف سكالير الجداء السلمي. اش قلت لك كنحتاجوا البرودوي سكالير ديال لا فيتيس. بلاتي دابا غندير شويه ديال لي نوطاسيون. ديجا قلنا لا فيتيس عندها علاقه باش عندها علاقه بلو ريفيرونسيال. يعني lorsque je change le référentiel d'étude, la vitesse change. Donc, toujours la vitesse dépend du référentiel. Alors, je نقصد بهاد الفي هادي؟ كنقصد بها la vitesse du point matériel à l'instant T. لحقاش le point matériel à l'instant T وصلت لهاد le point هذا. Donc V, c'est la vitesse du point matériel à l'instant T par rapport au référentiel. ديما كنقول la vitesse par rapport au référentiel. Alors هاد la vitesse نقدر نكتب بحال هكا V de M par rapport à R. فهمتوا هاد الكتابة هادي؟ C'est la vitesse du point matériel qui se trouve au point M. لحقاش le point matériel دابا فين راه في le point M à l'instant T par rapport au référentiel R اللي هو الريفيرونسيال اللي كندرسو فيه. دونك بما ان في كتعلق بالريفيرونسيال، حتى لا بويسونس مالها حتى هي عندها علاقه بالريفيرونسيال، فالور يمكن لي ندير بحال هكا. دونك شنو هادي؟ لا بويسونس دو لا فورس اف à l'instant t par rapport لو ريفيرونسيال. لحقاش لا بويسونس ديال لا فورس اف فهي ممكن تشونجا من انستون لانستون. يعني في كل لحظه عندنا بويسونس. علاش؟ لان الا كانت لا فيتيس كتشونجا حتى لا فورس اللي كانت كتشونجا فحتى لا بويسونس كتشونجا. دونك شنو هادي؟ سي لا بويسونس. شو انا اهم حاجه هي هادشي اللي بغيت نقول لك. شنو هي هادي؟ سي puissance. La puissance de quoi? La puissance de la force F, de la force F, طبعا الحال la force F appliquée على هاد لو بوان ماتيريال à l'instant T. يعني la puissance كتشونجا من انستون لانستون. صافي الا كانت لا فيتيس كتشونجا ولا لا فورس à l'instant T par rapport le référentiel d'étude. Par rapport le référentiel. ما كيهمنيش لو ريفيرونسيال واش يكون غاليليان ولا نو. par rapport le référentiel. alors كنوطيوها هكا ولا كنوطيوها تو سامبلومون بي à l'instant T. ولكن انت خصك تفهم ملي تشوف بي à l'instant T شنو خصك تفهم. شنو المعنى ديال هذه الكتابه؟ c'est la puissance de la force F à l'instant T, par rapport le référentiel d'étude. شكون هي F؟ بطبيعة الحال هي la force appliquée على le point matériel à l'instant T. Vm par R. شنو هي Vm par R؟ c'est la vitesse du point matériel à l'instant T par rapport au référentiel. علاش انا كتبت هنا M؟ parce que le point matériel في l'instant T فين راها في le point M. علاش كتبت هنا M؟ دونك Vm par R كاين اللي كيكتب شي مره غير هكا غير في، ولكن المعنى ديال في هي هذه. سي لا فيتيس ديال لو بوان ماتيريال ام على انستون تي بارابور لو ريفيرونسيال. دونك ندير لا حتى هي واحد الفلاش باش نعرفوا كل حاجه. انا ندير فلاش هكا ونكتبها. دونك شنو هي هذه؟ سي لا فيتيس دو بوان ماتيريال à l'instant t par rapport le référentiel. اذا شنو كنلاحظوا؟
فلا فيتيس عندها علاقه بلو ريفيرونسيال، وحتى سميتو لا بويسونس فهي اوسي عندها علاقه بلو ريفيرونسيال. اذا ناكد على هذه مزيان وعقل عليها وضبط المفاهيم الفيزيائيه. الوغ ملي كنقولوا لا بويسونس خصك تفهم اول حاجه بان لا بويسونس عندها علاقه بلو طون، يعني ملي كيتشونجا لو طون بطبيعه الحال كتشونج هاد لا بويسونس، وهاد لا بويسونس عندها علاقه باش بلو ريفيرونسيال ديتود، باسكو سي جو شونج لو ريفيرونسيال لا فيتيس غادي تشونجا فحتى لا بويسونس غادي تشونجا. الوغ كنرمزوا لا بي دو تي او بيان بي اف بارابور ا ار. شنو المعنى ديالها؟ سواء كتبت بي دو تي ولا كتبت هاد الكتابه خصك تفهم c'est la puissance de la force F à l'instant T par rapport au référentiel. اشنو كتساوي؟ كتساوي لو برودوي سكالير، هذا كيتسمى البرودوي سكالير ديال من؟ ديال لا فورس F et la vitesse ديال لو بوين ماتيريال à l'instant T par rapport au référentiel R. بطبيعة الحال كتعرفوا تحسبوا لو برودوي سكالير. شنو هو لو برودوي سكالير؟ نمسح دونك هادو. الوغ هادو عقل عليهم مزيان. اذا الريفيرونسيال فراه شي حاجه مهمه بزاف في الدراسه ديالنا. دونك شنو هو البرودوي سكالير؟ بطبيعه الحال هو اف المنظم ديال المتجهه اف اللي هي اف المنظم، نقدر نكتبوها في لا فيتيس في في صافي، لا فيتيس ديال ان بارابور ار فوا كوسينيس، نقدروا نكتبوها هكا. دونك نديرها شكل المتجهات، المنظم ديال اف المنظم ديال لا فيتيس، نعاود نكتب la norme ديال la vitesse de m par rapport à r fois cosinus alpha. باقي شكون هي الفا؟ الفا هي لونغ الزاويه ما بين اف و في، الزاويه اللي كاينه ما بين اف و في فهي الفا. دونك فوكس الفا. الوغ شنو هو البرودوي سكالير؟ هو لا نورم ديال اف ولا نورم دو في، يعني المنظم ديال اف المنظم ديال في فوا كوس الفا افيك الفا لونغ entre اف et في. صافي entre اف et في. الان نشوفوا مثلا غادي نفترضوا بان البوان ماتيريال يعني خاضعه لواحد دو فورس اكستيريور F1 et F2. هاد لو بوان ماتيريال ا لانستون تي راها جات في هاد لو بوان ام، يعني راها في لو بوان ام ا لانستون تي. مزيان، بغيت دابا نعرف اشنو هي لا بويسونس. دابا هاد المره لو بوان ماتيريال خاضعه لدو فورس F1 و F2. انا بغيت نعرف لا بويسونس ديال لي فورس، غادي نسمي انا غران اف هي لا ريزولتون دي فورس. شنو المعنى؟ سا فو دير غران اف سميتها هي اف 1 بلس اف 2. ودابا غادي نحسب لا بويسونس ديال اف. شكون هي اف؟ هي لا سوم ديال اف 1 بلس اف 2. بطبيعه الحال يقدر يكون عندك بزاف ديال لي فورس، الا كانت عندنا اف 1 و اف 2 اف 3 غادي نديرو اف هي اف 1 بلس اف 2 بلس اف 3. دونك شنو غادي ندير؟ لا بويسونس دو لا فورس اف à l'instant t par rapport au référentiel, غادي نوطيها P de t ولا نوطيها بحال هكا P de la force F à l'instant t par rapport au référentiel R. C'est P. شكون هي F؟ غادي نعوض F ب F1 plus F2 par rapport au référentiel R égal. شحال هي لا بويسونس؟ كنعرفوا لا بويسونس هو البرودوي سكالير ديال اش؟ ديال F1 plus F2 scalaire à h, la vitesse du point matériel qui se trouve au point M à l'instant t par rapport au référentiel R. Donc, scalaire, la vitesse du point matériel à l'instant t par rapport au référentiel R. Donc, عندنا البرودوي سكالير وهنا عندنا الزائد، فبحال اللي كنشرو كنديروا F1 scalaire V F1 scalaire V de M par rapport à R plus F2 scalaire V de M par rapport à R. اشنو هي F scalaire V؟ هذا بويسونس، لا بويسونس ديال من هذه شكون هي؟ لا بويسونس دو F1. C'est la puissance de F1 à l'instant T par rapport au référentiel R. Plus شكون هي هذه؟ C'est la puissance de la force F2 par rapport au référentiel R. alors شنو لاحظنا؟ فهذه هي النتيجة. اشنو هي لا بويسونس ديال F؟ c'est la puissance de F1 plus la puissance de F2. دونك غادي نجينيراليزي وغادي نكتبها. بطبيعه الحال شحال ما كانوا عندك ديال لي فورس، واخا يكونوا عندك حتى ثلاثه، الا كانت F هي F1 plus F2 plus F3 الوغ شنو لا بويسونس ديال F؟
la puissance ديال F1 plus la puissance ديال F2 plus la puissance ديال F3. Donc à généraliser, la puissance de la force F à l'instant T par rapport au référentiel R. ديما كنقول à l'instant T par rapport au référentiel. اشنو كتساوي؟ C'est la puissance de la force F1 à l'instant T par rapport à R, le référentiel, plus la puissance de la force F2 à l'instant T par rapport au référentiel R. يعني هنا كاين l'additivité ديال لي puissance. إذا نتمنى تكونوا يعني مفهوم. أنا اللي بغيتك تفهم هذا الشيء كله يعني لو ريفيرونسيال شي حاجة مهمة بزاف في الميكانيك. ما يمكنش يكون عندك ان بروبليم في الميكانيك وانت ما عندكش ريفيرونسيال. هذا اهم حاجه الاستفاده. الاستفاده الثانيه خصك تفهم بانه لا بويسونس عندها علاقه بلانستون. كنقول لا بويسونس ديال لا فورس ا لانستون تي وعندها علاقه بالريفيرونسيال باسكو سي جو شونج لو ريفيرونسيال اوتوماتيكمون ممكن حتى لا بويسونس تشونجا. الوغ شنو كنقول؟ لا بويسونس دو لا فورس اف à l'instant T بطبيعه الحال par rapport le référentiel R par rapport le référentiel R واللي هو مهم بزاف. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا اشنو هي لا نوسيون ديال بويسونس. فقط كملاحظه اخرى، لا بويسونس فهي كتحسب بالوات. لا بويسونس كنحسبوها دائما بالوات، دبليو كنرمزوا لها. دونك كنتمنى تكونوا واضح هاد لا نوسيون. بطبيعه الحال كان عندكم اي مشكل هنا خليو لي التعليق، خليو لي عفوا ميساج لي كومونتير، ان شاء الله نجاوبكم عليه. اذا شكرا لكم على المتابعه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غادي يكون عندي فيه لا ديفينيسيون ديال لو ترافاي.